امام راهمون کنار سفره احسان بیعبدالله مهمان کن، همشونو دعوت کنی سر سفره زیارت بیعبدالله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام على آدم صفوة الله من خليقته. السلام على شيخ ولي الله وخيرته. السلام على إدريس القائم لله بحجته. السلام على نوح المجاب في دعوته. السلام على هود الممدود من الله بمعونته. السلام على صالح الذي توجه لله بكرامته. السلام على إبراهيم الذي هباه الله بخلته. السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح من جنته. السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته. السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته. السلام على يوسف الذي نجاه الله من الجب بعظمته. السلام على موسى الذي فلق الله البحر له بقدرته. السلام على هارون الذي خصه الله بالنبوة. السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته. السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته. السلام على سليمان الذي ظلت له الجن بعزته. السلام على أيوب الذي شفاه الله من علته. السلام على يونس الذي أنجز الله له مذمون عدته. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في مهنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. السلام على فاطمة الزهراء. السلام على فاطمة الزهراء ابنته.
السلام على أبي محمد الحسن وسي أبي وخليفته. السلام على الحسين الذي سمحت نفسه بموجته. السلام على الحسين الذي سمحت نفسه بموجته. السلام على من أتى الله في سره وعلانيته. السلام على من جعل الله الشفاعة في تربته. السلام على من الإجابة تحت قبته. السلام على من الأئمة من ذريته. السلام على ابن خاتم الأنبياء. السلام على ابن سيد الأوصياء. السلام على ابن فاطمة الزهراء. السلام على ابن خديجة الكبرى. السلام على ابن سدرة المنتهى. السلام على ابن جنة المأوى. السلام على ابن زمزم والصفا. السلام على المرمل بالدماء. حسين السلام على المرمل بالدماء. السلام على المهتوك الخبار. السلام على خامس أصحاب أهل الكساب. السلام على غريب الغرباء. السلام على شهيد الشهداء. السلام على قتيل الأدعياء. السلام على ساكن كربلاء. السلام على من بكته ملائكة السماء. السلام على من ذريته الأزكياء. السلام على يعسوب الدين. السلام على منازل البراهين. السلام على الأئمة السادات. السلام على الجيوب المذرجات. السلام على الجيوب المذرجات. السلام على الشفاء الذابلات. السلام على الشفاء الذابلات. السلام على الشفاء الذابلات. السلام على النفوس المستلمات. السلام على الأرواح المختلسات. السلام على الأجساد العاريات. السلام على الأجساد العاريات. السلام على الجسوم الشائبات. السلام على الدماء السائلات. السلام على الأعضاء المقطعات. السلام على الرؤوس المشارات.
السلام على النسوة البارزات السلام على حجة رب العالمين السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين السلام على القتيل المظلوم السلام على أخيه المسموم السلام على علي الكبير السلام على الرضيع الصغير السلام على الرضيع الصغير السلام على الأبدان السليمة السلام على الإترة القريبة السلام على المجدلين في الفلوات السلام على النازحين عن الأوتاد السلام على المدفونين بلا أكفان السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان السلام على المهتسب الصابر السلام على المظلوم بلا ناصر السلام على ساكن التربة الزاكية السلام على صاحب القبة السامية السلام على من طهره الجليل السلام على من افتخر به جبرائيل السلام على من ناغاه في المهد ميكائيل السلام على من نكست ذمته السلام على من هتكت حرمته السلام على من أريد بالظلم دمه السلام على المغسل بدم الجراح حسين السلام على المجرع بكأسات الماء السلام على المضان المستبان السلام على المنحور في البراء السلام على المنحور في البراء السلام على المنحور في البراء السلام على من دفنه أهل القرى السلام على المقتول الوتير السلام على المهامي بلا معين السلام على الشيب الخدير
السلام على الخد الطريق السلام على البدن السليم السلام على الصدر المجروح بالقديم حسين حسين جانم حسين جانم السلام على الرأس المرفوع السلام على الأجسام العارية في الفلوات تنهشها الذئاب العاديات وتختلف إليها السباع الضاريات السلام عليك يا مولاي وعلى الملائكة المرفوفين حول قبتك الهافين بتربتك الطائفين بعرستك الواردين لزيارتك السلام عليك فإني قصدت إليك حسين جانا ورجوت الفوز لديك السلام عليك سلام العارف بحرمتك المخلص في ولايتك المتقرب إلى الله بمحبتك البريء من أعدائك سلام من قلبه بمصابك مغرور ودمعه عند ذكرك سلام ودمعه عند ذكرك مسفور سلام المفجوع الحزين الوالي المستكين سلام من لو كان معك بالتفوف لبقاك بنفسه حد السيوف وبذل وشاشته دونك للخطوف وجاهد بين يديك ونصرك على من بغى عليك وفداك بروحه وجسده وماله وبلده وروحه لروحك فداء وأهله لأهلك بقاء فلئن أخرتني الدهور وعاقني عن نصرك المقدور ولم أكن لمن هاربك مهاربا ولمن نسب لك العداوة مناصبا فلا ندبنك صباحا ومساء ولا بكين لك بدل الدموع وحسن جانا حسرة عليك وتأسفا على ما دهاك وتلنفا حتى أموت بلوعة المصابة وغزة الاكتياب أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة
وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر والعدوان وأطعت الله وما عصيته وتمسكت به وبأمره فأرضيته وخشيته وراقبته واستجبت وسننت السنن وأدفعت الفتن ودعوت إلى الرشاد وأوزحت سبل السداد وجاهدت في الله حق جهاده وكنت لله طائعا ولجدك محمد صلى الله عليه وآله تابعا والقول بك سامعا وإلى وصية أخيك مسارعا ولماد الدين رافعا وللطغيان قامعا وللطغاة مقارعا وللأمة ناصحا وفي غمرات الموت سابقا وللفساق مكافئا وبوجج الله قائما وللإسلام والمسلمين راحما وللحق ناصرا وعند البلاء صابرا وللدين كالعا وعن أوزته مراميا تهوط الهدى وتنصر وتبسط العدل وتنشر وتنصر الدين وتظهر وتكف العابث وتزجر وتأخذ للدني من الشريف وتساوي في الحكم بين القوي والضعيف كنت ربيع الأيتام وعصمة الأنام وعز الإسلام ومعدل الأحكام وحليف الأنام سالكا طريق جدك وأبيك مشبها في الوصية لأخيك وفي الذمم رضي الشياب ظاهر الكرم متهجدا في الذل قديم الترائق كريم الخلائق عظيم السوابق شريف النسب منيف الحسب رفيع الرتب كثير المناقب محمود الضرائب جزيل المواهب حليم رشيد منيب جواد عليم شديد إمام شهيد أباه منيب حبيب مهيب كنت للرسول صلى الله عليه وآله ولدا وللقرآن منقدا وللأمة عضدا وفي الساعة مجتهدا حافظا للعهد والميثاق ناكبا عن سبل الفساق باذلا للمجهود تميل الركوب والسجود زاهدا في الدنيا زهد الراهل عنها ناظرا إليها بعين المستوحشين منها آمالك
عنها مكفوفا وهمتك عن زينتها مسروفا والهاضك عن بهجتها متروفا ورغبتك في الآخرة معروفا حتى إذا الجبر مد باغه وأسفر الظلم قناء ودعا الغي أتباعا وأنت في هرم جدك قاطر وللظالمين مباين جليس البيت والمهراب معتزل عن اللذات والشهوات تنكر المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وما بإمكانك على حسب طاقتك وإمكانك ثم اقتضاك العلم للإنكار ولزمك أن تجاهد الفجار فصرت في أولادك وأهاليك مشيئتك ومواليك وصدعت بالحق والبينة ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وأمرت بإقامة الحدود والتامة المأبود ونهيت عن الخبائث والطغيان وواجهوك بالظلم والعدوان فجاهدتهم بعد الإيغاز لهم وتأكيد الحجة عليهم فنكثوا دوامك وبيعتك وأسخطوا ربك وجدك وبدوك بالغد فثبتك للتعن والذات وتخنت جنود الفجار واقتهمت قسطل الخبار مجادلا بذي الفقار كأنك علي المختار فلما رأوك ثابت الجاشد غير خائف ولا خاش نسبوا لك يا غبار مكرم وقاتلوك بكيد وشر وأمر الليل جنودا فمنوك الماء وورودا وناجزوك الكتاب وآجلوك النزال ورشقوك بالسهام والنبال وبسطوا إليك أكف الاصطلام ولم يرعوا لك ثماما ولا راغبوا فيك آثاما في قتلهم أولياءك ونهبهم رهالك وأنت مقدم في الأبوات ومؤتمن للأنبياء قد
عجبت من صبرك ملائكة السماوات فأهدقوا بك من كل الجوابات وأثخنوك بالجراح فقالوا بينك وبين الربائب ولم يبق لك ناصرا فأنت مهتزم الصابر تذب عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوابك فأبيت إلى الأرض جريئا تتوك الخيول بأظافرها أو تعلوك التغاة ببغاب ترها قد رجال الموت جبينك واختلفت بالانقباض والانبساط شمالك ويمينك تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبيتك وقد شغلت بنفسك عن ولدك وأهاليك وأسرى فرسك شاردا إلى خيامك قاصدا مهمما باكيا فلما رأينا النساء وجوادك مخزيا ونظرنا سرجك عليهم الوقيا برزنا من الخدور ناشرات الشعور بميراب على الخدود اللاتمات الوجوه سافرات وبالعبيل دايرات وبعد العز مذللا وإلى مصرعك مبادرا والشمر جالس على صدري مولع سيفه على نحري قابض على شيبتك بيدي ذابح لك بمهندي قد سكنت حواسك وخفيت أنفاسك ورفع على القنا رأسك وسبي أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق أقتاب المطيات تلفح وجوههم حر الهاجرات يساقون في البراري والفلوات أيديهم مغلولة إلى الأعناق يطاف بهم في الأسواق فالويل للعصاة الفساق لقد قتلوا بقتلك الإسلام وعطلوا الصلاة والصيام
ونقضوا السنن والأحكام وهدموا قواعد الإيمان وحرفوا آيات القرآن وهجموا في البغي والعدوان. لقد أصبح رسول الله صلى الله عليه وآله من أجلك موتورا، وعاد كتاب الله عز وجل مهجورا، وغودر الحق إذ قهرت مقهورا، وفقد بفقدك التكبير والتهليل والتحريم والتحليل والتنزيل والتأويل، وظهر بعدك التغيير والتبديل والإلحاد والتعطيل والأهواء والأضاليل والفتن والأباطيل. فقام ناعيك عند قبر جدك الرسول صلى الله عليه وآله، فنعاك إليه بالدمع الأطول قائلا: يا رسول الله، قتل سبطك وفتاك، واستبيح أهلك وحماك، وسبيت بعدك ذراريك، ووقع المحذور بعترتك وذويك. فانزعج الرسول وبكى قلبه المهول، وعزاه بك الملائكة والأنبياء، وفجعت بك أمك الزهراء، واختلفت جنود الملائكة المقربين تعزي أباك أمير المؤمنين، وأقيمت لك المآتم في أعلى عليين، ولطمت عليك الحور العين، وبكت السماء وسكانها والجنان وخزانها والهضاب وأقطارها والبحار وحيتانها والجنان وولدانها والبيت والمقام والمشعر والحرام والحل والإحرام. اللهم فبحرمة هذا المكان المنيف صل على محمد وآل محمد، واحشرني في زمرتهم، وادخلني الجنة بشفاعتهم. اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين، ويا أكرم الأكرمين، ويا أحكم الحاكمين، بمحمد خاتم النبيين، رسولك إلى العالمين أجمعين، وبأخيه وابن عمه الأنزع البطين العالم المكين،
علي أمير المؤمنين، وبفاطمة سيدة نساء العالمين، وبالحسن الزكي عصمة المتقين، وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستشهدين، وبأولاده المقتولين، وبعترته المظلومين، وبعلي بن الحسين زين العابدين، وبمحمد بن علي قبلة الأولين، وجعفر بن محمد أصدق الصادقين، وموسى بن جعفر مظهر البراهين، وعلي بن موسى ناصر الدين، ومحمد بن علي قدوة المهتدين، وعلي بن محمد أزهد الزاهدين، والحسن بن علي وارث المستخلفين، والحجة على الخلق أجمعين، أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الأبرين، آل طه وياسين، وأن تجعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين. اللهم اكتبني في المسلمين وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، وانصرني على الباغين، واكفني كيد الحاسدين، واصرف عني مكر الماكرين، واقبض عني أيدي الظالمين، واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى علين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أقسم عليك بنبيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونهيك المكتوم وبهذا القبر الملموم الموسد في كنفه الإمام المعصوم المقتول المظلوم أن تكشف ما به من الغموم وتصرف عني شر القدر المحتوم وتجيرني من النار ذات السموم. اللهم جللني بنعمتك ورضني بقسمك وتغمدني بجودك وكرمك وباعدني من مكرك ونقمك. اللهم اعصمني من الزلل وسدد لي في القول والعمل وافسح لي في مدة الأجل واعفني من الأوجاع والعلل
وبلغني بموالي وبفضلك أفضل الأمان. اللهم صل على محمد وآل محمد، واقبل توبتي وارحم عبرتي واقل لي عثرتي ونفس كربتي واغفر لي خطيئتي واصلح لي في ذريتي. اللهم لا تدع لي في هذا المشهد المعظم والمحل المكرم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غما إلا كشفته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا جاها إلا عمرته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا أملا إلا بلغته، ولا دعاء إلا أجبته، ولا مضيقا إلا فرجته، ولا شملا إلا جمعته، ولا أمرا إلا أتممته، ولا مالا إلا كثرته، ولا خلقا إلا حسنته، ولا إنفاقا إلا أخلفته، ولا حالا إلا عمرته، ولا حسودا إلا قمعته، ولا عدوا إلا أرديته، ولا شرا إلا كفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بعيدا إلا أدنيته، ولا شعثا إلا لممته، ولا سؤالا إلا أعطيته. اللهم إني أسألك خير العاجلة وثواب الآجلة. اللهم أغنني بحلالك عن الحرام، وبفضلك عن جميع الأنام. اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا زاكيا وصبرا جميلا وأجرا جزيلا. اللهم ارزقني شكر نعمتك علي، وزدني في إحسانك وكرمك إلي، واجعل قولي في الناس مسموعا، وعملي عندك مرفوعا، وأثري في الخيرات متبوعا، وعدوي مقموعا. اللهم صل على محمد وآل محمد الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار، واكفني شر الأشرار، وطهرني من الذنوب والأوزار، وأجرني من النار، وادخلني دار القرار، واغفر لي ولجميع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات.